بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. الحقيقه الحلقه دي هنجاوب على سؤال مهم قوي. دايما المرضى بيسالوني سواء على الصفحه او حتى المرضى اللي بيجوني في العياده، يجي المريض يقول لك يا دكتور انا عندي التهابات في المعده. هو الراجل جاي مشخص نفسه ان هو عنده التهابات في المعده، والحقيقه ده بنسبه اكتر من 50% بيطلع الكلام ده مش مظبوط، لان مش كل الم بيجي في منطقة فم المعدة اللي هو أعلى منتصف البطن ده بيبقى ليه علاقة بالمعدة. المنطقة دي بيتداخل فيها كذا عضو. وتاني حاجة، مش كل ألم مصدره المعدة معنى كده إن في التهاب في المعدة. في ألف حاجة ممكن تطلع من المعدة تسبب ألم غير الالتهابات. طيب تعالوا كده بقى إيه ناخدها واحدة واحدة. إيه الحاجات اللي بتيجي في منطقة تعمل ألم في منطقة فم المعدة من غير ما يكون مصدرها المعدة نفسها؟ خد يا سيدي، أشهر حاجة وأهم حاجة المرارة لو ملتهبة، بالذات لو فيها حصوات فيها التهاب مزمن، تعمل لك ألم في منطقة أعلى منتصف البطن اللي هي منطقة فم المعدة دي. ويجي ده المريض يقول لك يا دكتور أنا حاسس إن في قفشة في الحتة دي، انا معدتي تعبانه، انا حاسس ان في قفشه في الحته دي. والحقيقه ما تبقاش المعده هي السبب، بيبقى السبب المراره. تاني حاجه القولون لو منتفخ في مشاكل وملتهب او منتفخ او في قولون عصبي لاي سبب وفي غازات كتير وضاغط على المنطقه دي، ممكن يعمل برضو الم وتقل في منطقه فم المعده، لان القولون المستعرض بيعدي برضو في الحته دي. تالت حاجه البنكرياس لو في التهاب مزمن في البنكرياس برضو يعمل ألم شديد في المنطقة دي ويخلي حتى المريض يبقى دايما متني كده تعبان. تالت حاجة قرحة الاثنى عشر برضو تعمل كده. يجي بقى آخر حاجة المعدة بقى ممكن تعمل فعلا التهابات المعدة، ممكن تعمل كده بالذات لو التهابات حادة أو التهابات مزمنة. طبعا أشهر أسباب لالتهابات المعدة طبعا انتوا عارفين طبعا البكتيريا الحلزونيه اللي احنا عاملين عليها حلقات، وخش على قناه اليوتيوب هتلاقي حلقات قويه جدا بنتكلم فيها عن اعراض البكتيريا الحلزونيه وعن علاجها وعن مشاكلها. فهي الحقيقه بتعمل التهاب مزمن في المعده، وده بيعمل غثيان وميل للقيء والم مستمر في المنطقه ديت. طبعا من الاسباب الشهيره قوي لالتهابات المعده. برضه من الاسباب المهمه قوي لالتهابات المعده هي المسكنات. الناس اللي مدمنه مسكنات، ست كبيره وعندها مفاصلها بتوجعها، او راجل دايما عنده صداع مزمن وبياخد مسكنات، ده في الاخر يحصل له التهابات ويجي له قرحه في المعده او في الاثنى عشر، ويبقى دايما عنده الم في فم المعده. تمام. طيب دي الحاجات اللي ممكن تعمل الم في المنطقه دي. طب هل المعده ممكن يحصل فيها مشاكل تاني غير الالتهابات؟ يعني هل انا ممكن يبقى عندي حاجه غير الالتهابات مسببه لي الم في فم المعده؟ زي ايه يا سيدي؟ زي لو واحد عنده سكر، والسكر من الحاجات اللي بتأثر على حركة الجهاز الهضمي وحركة المعدة، فتلاقي المعدة ما بتفرغش الحمولة بتاعتها من الأكل بسرعة، فبيفضل الأكل فيها مدة طويلة. فيقول لك أنا باكل اللقمة وبتفضل قاعدة على نفسي أو راكبة على نفسي، ببقى تعبان بعد ما باكل. ده بيبقى سببه إيه؟ بيبقى سببه إنه عنده سكر، والسكر ده مش متظبط، والسكر أثر على الأعصاب بتاعة المعدة، فخلى المعدة إنها ما بتفرغش بشكل كامل. الاكل بيفضل فيها بدل مده طويله، فتبتدي اللقمه زي ما بقول لك ايه قاعده على نفسي او راكزه على نفسي، فيبقى تعبان. تاني حاجه برضو لو واحد عنده سوء هضم، ما بيهضمش كويس لاي سبب من الاسباب، ما بيمضغش الاكل كويس، بياكل دايما اكله دايما من نوع الدسم التقيل، ده هيفضل برضو مش هيتحرك من المعده او هضمه مش هيبقى سهل، فالمريض ده هيعاني برضو من الم فم المعده وانتفاخ وغازات وحاجات زي كده. طيب ايه تاني؟ الاورام سواء الاورام الليمفاويه او الاورام السرطانيه بتاعت المعده، بالذات لو واحد سنه كبير اكتر من 50 سنه. فلو واحد راجل كبير في السن اكتر من 50 وابتدى يجي يشتكي من معدته وهو ما بياخدش مسكنات وهو ما فيش اي حاجه، وابتدى شكوى حديثه من فم المعده، بالذات لو معاها غممان نفس، معاها ترجيع، معاها ان هو رجع دم، او البراز لون اسود، او الدكتور عمل له تحليلات لقى فيه انيميا، لازم تفكر ان يكون ده سرطان او اورام ليمفاويه في المعده. طيب انا اعرف بقى الكلام ده كله يا دكتور ازاي؟ طبعا حضرتك انت بتروح للدكتور لما يبقى عندك الم في فم المعده، ما تاخدهوش انه حاجه سهله كده الم في فم المعده وخد لي اي مسكن وخلاص، ده اكبر غلطه. لان انت ممكن يبقى عندك الم في فم المعده بسبب قرحه او التهاب وتروح تاخد مسكن
اللي هي الادويه الفولتارين او الكيتوفان او يعني او الاسبرين او اي مسكن يحول لك القرحه دي الى قرحه نازفه تنزف ويجي لك نزيف، او يحصل ثقب في القرحه دي على الغشاء البروتوني ويحصل التهاب في الغشاء البروتوني، يحصل مصيبه سوداء. فعشان كده مهم قوي لما يبقى عندك الم في فم المعده لازم تتوجه للدكتور، والدكتور اللي تروح له لازم يبقى دكتور متخصص في الكبد والجهاز الهضمي، عشان اول حاجه يعملها لك يكشف عليك ويعمل موجات صوتيه يطمن، يشوف المراره هل في التهاب في المراره ولا لا. يعني التهاب المراره ده من الحاجات اللي احنا بنطلعها بسهوله قوي بالسونار، في التهاب في حصوات في المراره هتبان قدامي. يشوف القولون كده منتفخ فيه غازات كتير والدنيا اخبارها ايه، يعرف يشوف القولون اخباره ايه. يبص على البنكرياس بالسونار، هل البنكرياس فيه اعراض التهاب في البنكرياس ولا حاجه. يبقى احنا كده استبعدنا كل الحاجات اللي بتعمل مشكله. يبص برضه لو عنده خبره كده يعني الحمد لله، يعني ممكن يبص على المعده عن طريق السونار كده لو في اورام او في حاجه يعني حجمها كبير بتبان. طيب افرض هو عملنا كل الحاجات دي، المراره سليمه، البنكرياس سليم، بتاع دوت القولون شكله كويس مبدئيا، يعني مش شايف فيه حاجه يعني مشكله كبيره. في هذه الحاله بلجأ للخطوه الثانيه. الخطوه الثانيه اللي هو بيبقى منظار المعده، وده حاجه اساسيه قوي. عشان كده عيب قوي ان انا اجي اقول منظار، اجي اقول التهابات او اقول قرحه من غير منظار. مفيش حاجه اسمها التهابات او قرحه بدون منظار. المنظار هو الوسيله الرئيسيه في تشخيص الحاجات دي. فاحنا بنخش بالمنظار نشوف لو في التهابات في المعده، في التهابات في قرحه في المعده، التهابات في الاثنى عشر، ونشخص الكلام ده مظبوط، وناخد عينه عشان خاطر نعمل تحليل البكتيريا الحلزونيه اثناء المنظار، اسمه الرابid تيست كده، حاجه اسمها كلو تيست سريعه قوي، بنقدر نعرف ساعتها على طول كان في بكتيريا حلزونيه ولا لا. او ممكن ناخد عينه ونحللها في الباثولوجي، نعرف اذا كان في التهابات ودرجتها قد ايه، وفي بكتيريا حلزونيه برده لا تتصبغ في الايه مع الدكتور بتاع الباثولوجي او التحليل الباثولوجي بيصبغ الكلام ده. طب ايه تاني؟ هيبقى المنظار بيبين الاورام. يعني لو انا شكيت في ورم، اول حاجه مفيش فيها فصال المنظار، اخش المنظار واخد عينات من الورم ده واحلله واعرف نوعه ايه. وبعد كده بقى بنعمل الاشعه المقطعيه والحاجات اللي بعد كده عشان نشوف الورم ده هل هو منتشر بره المعده، هل هو واصل للرئه، واصل للكبد، عشان نشوف لو ينفع له جراحه، ينفع له كيماوي، حسب طريقه العلاج اللي احنا بنقررها بعد كده كاطباء. اتمنى تكونوا استفدتم يا جماعه من الفيديو ده، ولو عجبكم طبعا تعملوا لايك، وما تنسوش تشتركوا في القناه بتاعتنا وتتفرجوا على الفيديوهات، واشوفكم ان شاء الله في حلقات قادمه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.